السلام عليكم، مرحبا بكم معي انا كوكب بلقيس. اليوم ما جبت لكمش التطياب، ما جبت لكمش الوصفات، جيت نديكم او راني عرضتكم معايا وراني رايحة هنا جمعية الأصالة والإبداع، جمعية الأصالة للفنون والإبداع برئاسة السلطانة أو نسرين، دارت حفل ختان جماعي للأطفال المعوزين واليتامى. هنا أنا كنت من ضمن الحضور، هناك بعض المؤثرين، هناك الفنانين، هناك بعض الشخصيات اللي حضروا هذا الحفل الذي أقيم في يوم الخميس 6 أفريل 2023 بالقاعة بريستيج في باب الزوار. هنا حبيت صورت لكم بعض اللقطات معايا. هذه هنا يعني حضور بعض الفنانين، كما قلت لكم بعض الشخصيات، شوفوا براعم ما شاء الله. معظم يعني اللي ختناهم كانوا أطفال صغار. قدمت لهم الهدايا بعد ما قدمنا لهم اللباس تاع الختانة، قدمنا لهم أيضا الهدايا. حضور الزرناجية، حضور المهرج، حضور الفنانين كما قلت لكم، حضور الشخصيات. فقط حابة ملاحظة بالنسبة للصور تاع الأشخاص.